السلام عليكم، عسلامة، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا ملاح ومهنيين. وان شاء الله حندير لكم وصفه تقليدية اللي هي طاجين زيتون. بسم الله. انا استعملت الزيتون، كل واحد يستعمل زيتون حسب العائلة تاعو. انا ما غليتوش، بدلت له الماء 3 خطرات، نخليه شوية ونعاود نبدل له الماء. هنا بالنسبة للتوابل حندير زنجبيل على راس مغرفه، شوية فلفل كحل، عود قرفه صغير، وشوية توم 3 سنات استعملت انايا. هنا نخلطهم كامل ونضيف لهم التوابل تاع ولا اعشاب عطريه مع شوية معدنوس الجاف، معدنوس اليابس. نخلطهم ونخليهم. نروحوا la sauce. هنا نحط شوية سمن مع مغرفه كبيرة تاع الزيت، نخليهم يذوبوا. هاني حطيت هذاك الزيت، نخليهم يذوبوا، ومن بعد نحط هذاك الدجاج. الدجاج نخليه يتقلى حتى يتحمر. بعد ما تحمر لي هذاك الدجاج نحيته. هاك فاش تحمرنا ضفت حبه بصله صغيرة. نتوما لا كنتو عائلة كبيرة ديروا حبات تاع بصل. نخليه يتقلى حتى يتكرمل، ماشي يتحرق، يتعسل. هنا بعد ما طاب لنا هذاك البصل نرجع هذاك الدجاج ونحط لهم هذاك الزيتون اللي كنا حضرناه مع بعض. نفرغو نخليهم كامل يتقلاو مع بعض، يتقلاو كيف كيف. هنا من داك نحركوش ما يتحرقناش، surtout هذاك البصل. ونروحو نمرقو شوية نص كاس تاع الماء. انا درت هذاك ال bol اللي كنا دايرين فيه الزيتون على جال هذوك التوابل باش ما يروحلناش هكذاك. donc هنا نضيف بشوية والماء يكون تاعنا دافي باش ما يطرطقش علينا هاد الفخار. نضيفو بشوية، même يكون سخون ضيفيه بشوية. هنا ضفت 2 حبات تاع زراديه ونخليهم يتقلاو مليح. راح نزيد شوية فلفل كحل وشوية الملح. ما تنسوش بلي الزيتون تخافي يكون شوية مالح، surtout في رمضان ما تقدريش تذوقي. donc هنا ضيفوا شوية ملح. انا في الملح جاتني سوا سوا. هاي لك بعد ما تقلات لنا مليح، شوفوا خليته نص طياب وهو يتقلى. donc هنا راح نمرق. مرقو bien sûr بالماء سخون، مرقو بشوية، نخليه يطيب ونولي ليكم. هنا هاوليك راهو طابتنا. هذه هي وصفتنا تاع اليوم طاجين الزيتون. la sauce تاعنا تكون شوية ثقيلة، دوك انا نطفيلو هكذايا. بعد العشية، ماشي العشية، ومن بعد شوية هكذا كي قريب يأذن نزيد نشعلو، parce que كان نزيد دوكا يشرب لي كامل هذيك la sauce. نوريه لكم دوك، نوريه لكم صحن التقديم. هذه هي وصفتنا تاع اليوم. هذا هو طاجين الزيتون التقليدي. نتمنى تكون عجبتكم وصفتنا تاع اليوم. bien sûr حنا نديروا له المعدنوس يكون جديد. انا كان عندي في فريكو وماشي حنكثر parce que حنا في الدار ما يحبوش كل واحد يضيف الطبسي تاعو. تزيين برج تاع القارص. هذه هي وصفتنا تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. يعطيكم الصحة اللي تبعتوني، صحة فطوركم، سلامه، سلام عليكم.